لك يا زيدان يا زيدان، ابغيت نسولك، ابغيت نسقسيك، نقول لك جاوبني كيف خليت كاع البلادات تاع سيدي ربي ورحت لهذه سنغافورة؟ واش داك لسنغافورة؟ بلاد يا خويا قال لك ما يعرفهاش وما تكزيستيش عنده في الخريطة. بصح حبيبي غادي نجاوبك، الخريطة اللي تهضر عليها الخريطة تاع ال monde ولا الخريطة تاع اللي راهي في راسك؟ الخريطة اللي راهي في راسك راهي تقول لك باللي العجوز أوروبا، فرنسا ولا المان وبناتها هذوك معروفين راهم يستناو فيك هكذا حبيبي. donc سنغافورة باش نقول لك انا مليحة ولا ماشي مليحة، كل واحد وكيفاه، كل واحد وكيفاه. كاين اللي تخرج عليه وكاين اللي ما تخرجش عليه، كاين اللي يلقى راحته فيها وكاين اللي ما يلقاش راحته فيها، كاين اللي كيما يقول لك الزمان هارب وهو يتبع فيه. donc يا حبيبي الا انت جيت سنغافورة وما خرجتش عليك، ديك حاجة تخصك. انا je préfère نروح للصومال ولا نروح للتشاد ولا ما باليش نيجيريا ونلقى راحتي الدنيا وما فيها يا صديقي. donc انت كيفاش تقول لي؟ donc سنغافورة الا راهي مليحة مليحة لمواليها، ولا ماهيش مليحة مليحة لما ماهيش مليحة ماهيش مليحة لمواليها، ماهيش تاعي. انا عندي projet نتاعي، نخدم، ندير شوية تاويلي في البلاد هذه، تربح طلع هكذا. هيا الزرقاء هي.